الخرساء الشبحية، غواصة الرعب الروسية التي تلاحق أساطيل الناتو. الصمت أبلغ من الكلام، وكثير الثرثرة قليل الأفعال. هذا هو الحال لأخطر غواصة حول العالم. تحمل الجعبة العسكرية الروسية الكثير من المفاجآت الخطيرة والمرعبة. قطع عسكرية أشبه بجيش كامل في السماء والبر والبحار، ومع كل استعراض غربي ترد روسيا باستعراض مقابل لسلاح أو أكثر من أشد صناعاتها العسكرية رعباً وفتكاً. من جديد، بوتين يستعرض قوة غواصاته النووية القادرة على محو العواصم الأوروبية من الوجود أو تدمير أكبر مدن الولايات المتحدة الأمريكية دون أن يقدر أحد على تحديد موقعها أو ردعها. غواصات صامتة وهادئة بإمكانها العمل لأشهر تحت سطح البحار والمحيطات دون أن تتنفس أو ترى الضوء، محملة بأسلحة نووية وتوربيدات وأسلحة دمار شامل. غواصة كراسنويارسك، والملقبة باسم الخرساء، واحدة من أخطر القطع البحرية حول العالم، وكفيلة بمفردها لأن تحدث مشهداً كتلك التي شاهدتموها في أفلام الأكشن ونهاية الحياة في كوكب الأرض. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو القدرات المرعبة للغواصة الروسية الخرساء. القدرات القتالية. جهزت الغواصة الخرساء ب16 صاروخاً نووياً من طراز سينيفا 9 RMD، حيث يبلغ طول الصاروخ الواحد 15 متراً، وبقطر 1.5 متر، وبوزن 40 طناً، وبمقدوره حمل 4 رؤوس نووية بمدى يصل إلى 11,000 كيلومتر. ورشقة واحدة من صواريخ هذه الغواصة قادرة على تسوية دول بأكملها وجعلها قطعة من الجحيم. كما تحمل الغواصة مخزناً يتسع ل36 صاروخاً، ومنصة رباعية الفوهات لإطلاق الصواريخ المجنحة من طراز كاليبر، والصواريخ الفرط صوتية كصاروخ تسيركون، إضافة لحملها منصتي إطلاق توربيدات بحرية من طراز نوفاتور 15N النووية بقدرة 200 كيلوطن، والتي يبلغ مداها 48 كيلومتراً، وهي مخصصة لمكافحة الغواصات والفرقاطات وحاملات الطائرات. أيضاً تم تزويد الغواصة بمنظومة بال التي تستخدم صاروخ خ-35 المضاد للسفن، ويبلغ مدى إطلاقه 260 كيلومتر، وهو ذات الصاروخ الذي يمكن استخدامه بواسطة المنظومات الصاروخية الأرضية والطائرات والمروحيات. ويتميز هذا الصاروخ بالتخفي الفائق عن رادارات العدو بفضل حجمه الصغير، مما يجعل تدميره أو ردعه من قبل الدفاعات المعادية أمراً أقرب للمستحيل. التجهيزات التقنية. تمتلك الغواصة الروسية نظام رادار من طراز تريسنوب 25 MRP القادر على مسح المياه وسطح المياه في دائرة يبلغ نصف قطرها 120 كيلومتراً وحتى عمق 900 متر، مما يعطيها أفضلية في كشف الأهداف المعادية وتحديد خيار المواجهة أو الانسحاب قبل أن يتم رصدها. مجموعة من أجهزة الاستشعار الصوتي بمجموع 12 سوناراً موزعين على هيكل الغواصة توفر لها دقة عالية في استكشاف الأعماق وتساعد في الغوص الآمن. كما تمتلك راداراً سلبياً بمقدوره تشتيت رادارات العدو وكشف موقعها، ونظاماً للإنذار المبكر الذي يكشف أي مقذوفات تهدد سلامة الغواصة، بالإضافة لأنظمة الملاحة المستقلة وأنظمة الربط بالأقمار الصناعية والاتصال الراديوي، وأنظمة تتبع مسار الصواريخ والمقذوفات التي تطلقها الغواصة منذ لحظة إطلاقها وحتى وصولها إلى وجهتها، إضافة لأنظمة الأرصاد الجوية وتتبع حركة الملاحة في المحيط. المواصفات العامة. بلغ طول الغواصة الخرساء 153 متراً، وبعرض 8.2 متر، وبارتفاع 9 أمتار، بتصميم هندسي بيضاوي الشكل يوزع ضغط المياه على أي نقطة في هيكل الغواصة بشكل متساوي، مما رفع من قدرتها على الغوص بعمق 600 متر تحت سطح الماء بدون أي مشاكل أو مخاطر.
ويمكنها الغوص إلى عمق 1000 متر في حالات الطوارئ وأثناء المهام الخطيرة كالاقتراب من أساطيل أو سواحل الأعداء. تعمل غواصة روسيا الشبحية بواسطة مفاعلين نوويين يوصلان الطاقة إلى 7 عنفات دفع مزدوجة، مما يمكنها من الإبحار بسرعة تبلغ 32 عند سطح الماء، أي ما يعادل 59 كيلومترا في الساعة، أو بسرعة قصوى تبلغ 25 عقدة على عمق 600 متر. وقد بلغت قدرتها على إزاحة المياه 13800 طن. أما طاقم الغواصة فيبلغ عددهم 46 عاملاً، يمكنهم البقاء حتى 120 يوماً تحت سطح الماء دون الحاجة لإيقاف عمل مولدات الأكسجين أو الإمدادات اللوجستية. مشروع M885. المشروع M885 هو مشروع روسي يهدف لتصميم غواصات نووية من الفئة M ياسين، أو ما يعرف باسم غواصات الجيل الرابع. ومن غير المعلوم منذ متى تخطط روسيا لتنفيذ هذا المشروع، إلا أنها في العام 2014 أعلنت أن غواصتها الجديدة اجتازت بنجاح أقصى تجارب الضغط والأداء، واستمر العمل بتطويرها حتى مايو أيار من العام الجاري 2022 ودخولها الخدمة في الأسطول الروسي بشكل فعلي. أطلقت القوات البحرية اسم كراسنويارسك على الغواصة النووية تيمناً باسم المدينة كراسنويارسك الواقعة جنوب غرب البلاد، والتي كانت حصناً لمنع الغزاة الأوروبيين من التوغل في أراضي إمبراطورية روسيا القيصرية. أما اسم الغواصة الخرساء فهو اسم فخري أطلق عليها لكونها لا تصدر أي ضجيج، لا من مفاعلها النووي ولا من محركات الدفع، وحتى تصميمها الهندسي لا يثير الضجيج عند إبحارها في الأعماق. أيضاً يمكن وصفها بالغواصة الشبحية لكون معظم رادارات المسح المائية تتبع وتجمع الموجات الكهروصوتية لرصد وتتبع الأهداف، ولكونها غواصة خرساء لا تحدث ضجيجاً فيصعب على الرادارات التقليدية والمتطورة تحديد موقعها. وهناك 8 غواصات نووية ضمن فئة ياسين M قيد الإنشاء، أطلقت عليها أسماء مدن روسية: أرخانجلسك وبيرم وأوليانوفسك وفلاديفوستوك وفورونيج. مخاوف أمريكية. كشفت صحيفة ناشونال أنترست أن القوات البحرية الأمريكية تلقت معلومات استخباراتية مؤكدة عن وجود الغواصة كراسنويارسك في المحيط الأطلسي عام 2018 ضمن اختبارات أداء لخرق مياه العدو، ولم تتمكن من رصدها نهائياً. عقب تلك الحادثة، طلب مدير برنامج البنتاغون للغواصات الأميرال ديف جونسون إحضار النموذج المصغر من هذه الغواصة إلى مكتبه ليكون أمام عينيه وفي مخيلته دائما ما يمكن أن تواجه الغواصات الأمريكية. قدرات الأسطول الروسي. يتكون الأسطول الروسي من 603 وحدات بحرية، بينها حاملة طائرات واحدة و15 مدمرة و11 فرقاطة و85 كورفت. ويمتلك الأسطول الروسي رابع أضخم قوة غواصات في العالم تضم 64 غواصة، إضافة إلى 55 سفينة دورية و48 كاسحة ألغام بحرية. وجميع القطع البحرية العملاقة في الأسطول الروسي قادرة على إطلاق الصواريخ البالستية والعابرة للقارات والصواريخ الفرط صوتية والصواريخ النووية. وأنت عزيزي المشاهد، برأيك هل يشعل بوتين فتيل حرب نووية؟ وهل يستطيع خصومه مواجهة الغواصات الروسية؟